حلوة، بس مش عارف اذا بنسويها يا ادم. والله عندي فكرة هو كثير. اذا في شركة انتاج تتبنانا. يا لا، ما ننتظر شركات الانتاج. مش تتبنانا، بس تتبنى الفيلم، بس الفيلم. ما راح اوديكم يعني. يا ادم والله فينا نكون شركة الانتاج، والفيلم اللي نسووه والله راح يضرب، راح يكسر الدنيا. اسمع، انا بقدر اوفر لك، انا بقدر اوفر لك ال location والممثلين. ال location سهل كثير كمان، عشان الفكرة كثير سهلة يا ادم. والله. لا، بتركيا انا بقدر اوفر لك ال location والممثلين، بس بيبقى عندنا ايش؟ الادوات. الادوات هي المشكلة، في الادوات. المشكلة في الادوات. وكمان المشتركين، يعني في، يعني عندي فكرة انه المشتركين لا، ممثلين، انا ممثلين قادر اجيب حتى for free. مو ممثلين، ممثلين راح نكون احنا. لا، ممثلين، بس لازم يكون معك كومبارس، لازم يكون ضيوف شرف، لازم يكون لا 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 لا، الفكرة كثير بسيطة وكثير حلوة يا ادم، كثير كثير. تعالوا نفتح برنامج اسمه والله راح تكسر الدنيا الفكرة لو تصير. هذا الفيلم اللي في مخي والله راح يكسر الدنيا. انا بدي اعمل برنامج اسمه قضاء وقدر. شو لشو؟ شو قضاء وقدر؟ اقضوا حواجتكم بالكتمان. ليش؟ هزراء شوي هزراء. رح نعمل برنامج اسمه نصيب، رح نجمع لا، بكره رح فرجيكم اياها. عملت test بكره رح لا، الفكرة كثير حلوة، ما راح احكيها، اكيد ما راح احكيها. هذا بتعصب الناس. ليش حابة أعصب هالقد؟ مش عارف، كله بده ياني أعصب. متى تعصب؟ متى تعصب؟ يلا عصب. لا لا، بالحلقات بيحكوا. بدنا ذكريات الكواليس. كنت تصور عذراء كنون، شكرا. اكثر واحد عنده كواليس كان طارق، اكثر واحد. والله بعرف كل شيء انا، بس ما الكواليس كانت عن طارق تصوير. نعم، بنحكي عن التصوير. لسه حبيبتي، لسه لسه لسه. طارق حرفيا اذا حدا بيحكي معاه بيقدر يعمل له هيك. ايه سيدي بتاعك، سيدي بتاعك اهو. بس جد يا ادم، انت جد عندك فيديو مع الملاك؟ اه والله. تحكي جد؟ والله عندي فيديو انا والملاك. ابعثوا لي على، ابعث لي، ابعث لي. محمد، شكرا يا محمد. خلاص بس نسكر ابعث لك اياه. guys share يا عمري. اهل السعودية ان شاء الله رح نجيكم قريبا يا اسكندر. انت اللي حكيت في الحلقات انه جت سالت عليك؟ محمد. سالت علي؟ هي؟ انت كنت حاكي هذاك الشيء. هي ترى سالت عليك كثير، مش مرة واحدة. جد؟ والله، ومش هي بس، حتى امها سالت. تمام. عم تسأل على سهرة. ايه؟ طب ليش ما حكيت معاها يا فارس؟ حكى معاها وانا كنت المترجم. يا حبيبتي وكيفا. بس لازم تبعت الفيديو، خلينا نشوف. ايش الخيانة هاي اللي بتعملوها انتم؟ الجحفله هاي ايش هي؟ الرقم. انا بذاكر كثير يعني. مش بذاكر يعني، دبر راسي كيف بتقولوا. يا جماعة لا بقى حدا يزت هذا. شكرا يا محمد على دعمك. أليف شكرا، منال شكرا، شكرا. والله على فكرة تعرف يا ادم، لو تنزل صورة الملاك راح تضرب ترند، الناس كلها بدها تعرف مين. حتنشهر أكثر منا كلنا. والله. أنا حنزلها، اسمع حنزلها، هو فيديو كامل عندي أنا، تمام؟ آخر نهار ال final صورنا فيديو كامل، صورت فيديو كامل حنزله، وهم يخمنوا مين الملاك اللي كان في الفيديو. يلا تمام، يلا. في كثير ناس، انا صورت مع كامل الكادر كامل. okay، وخلوهم هم يلاقوا مين. بس اسالهم اذا فيك تنزل، في عالم ما بتحب. لا لا، صورت لك، لو ما بحب اطلع. كنت بصور الكل عادي عادي. كنت قاعد بصور. كوكيزا يا كوكيزا، يا قبرني ربك يا كوكيزا. انا اخر جولة بدي اروح. وين طالع؟ كوكيزا. بدي انام. قد ايش الساعة؟ الساعة 2 عندكم. الساعة 2. ليه عشان بتحتاج؟ لا لا، مو على ذوقي يا جماعة، لا لا مو هذاك، ما تخافوا. يا كوكيزا يا خطيرة، يما يما يا كوكيزا، يقبرني ربك. فارس حتى جنان، شكرا يا جنان، حتى انت اخذت الفيل. شو؟ حطوا لك فيل، ليش هربت من الفيل؟ ما شفته ولا ما شفته، وين الفيل؟ اجا وراح. ابو زلومه. صار معي عقدة. من شو من شيء؟ مكان ادم. لك لا تلعبي بانفك، عيب. Please. يا كابتن. تختار له مكان ادم. شو؟ رح اطيرك ها؟ هذا business حبيبتي، ما بدي business الفيل، شكرا، خدي لك. محمد شكرا والله، هذا تاج لك يا محمد. عيونها زرق صح، عيونها زرق، عيونها كانوا زرق صح. Double يا حلوين، double double double. ايه كانت بطبوطة هيك كتكوتة. منال. ها انا بعرفها. بس مو بطبوطة. بلا بطبوطة هيك. لا لا. يا كريستي يا كيربي كريستي. كيربي يعني. صح؟ انا عم بحكي عن روسا شكرا. انا عم بحكي عن وش كان بطبوط. نصي نص كان. ايوه. محمد هذا التاج لك يا حبيبي. Double، افتحوا ال double. انا والله ما كان لازم كسر التاج، كنت بقدر انزله في مزاد عالمي وبيعه. انا عارف عارف ايش رح انزل بمزاد علني؟ شو؟ شايف العلبة اللي كنا نلعب فيها، علبة العدس؟ وبعدين انحكم علي ابرم حوالين المسبح، معروضة للبيع بمزاد علني بيبدا ب 10 دولار، يلا مين يشتري؟ 10 دولار بس بنزول، يعني مين بيدفع اقل بياخذ. ليش فارس سبحة سامي صح؟ ادم. سبحة سامي كمان. اه سبحة سامي كمان موجودة ترى. ادم شعرها اسمع. Curly، لا لا شعرها مو curly، شعرها مو curly. لا لا بظن اخذوها منه لسامي. لا اخذها تبع الصوت وبعدين زبطنا الوضع. ادم. بنكرياس. في فيديو، في فيديو منزلته ريتا. قفاز قفاز. هذا الفيديو اخر فيديو نزلته ريتا، هذا انت عم تسرق البرجر تبعي، ممسوك بالجرم المشهود. افتح على ريتا. أليف شكرا. افتح على ريتا اخر فيديو وقت اللي سرقت لي من اكلي بس البرجر من صحني. على فكرة مرة حتى تعالي احكي لك هي القصة، همسة انوسه شكرا. مرة اجت ريتا، تمام، انا جايب صحن اكل الي وحاطه على الطاولة، وفتت لجوا اجيب مي واجي، اجيت طلعت هيك الصحن مو موجود، قلت مين بدي احكي انه مين اللي اخذ صحني، مين اللي هيك اللي اخذ صحني، مين اللي طلعت هيك ريتا قلت لها صحة وهنا، صحة وهنا. انا اللي اعطيتها اياه. صحة وهنا، ريتا بتموت. والله انا حدا غيرها؟ شكرا يا سيف شكرا. ايه عادي عم تاخذ لي بحقي، مو انت لطشت لي البرجر من صحني؟ يعني يا سيف يا زينب شكرا. كوكيزا كلها برجر فضحتينا فيها. حبيبي بالمجاعة اللي كانت هونيك شو البرجر؟ نعمة والله، نعمة والله، نعمة والله نعمة. اسمع منزلين لك كمان فيديو بالحلقة وانت اخذت له البسكوتة لسامي كمان الشوكولا، ما عم ترجع له اياها. هو اعطاني اياها وانا اخذتها، ليش ارجع له اياها؟ السارق من السارق كالوارث من ابيه، هو سارقها من مكان وانا اخذتها منه. ايوه عشان هيك انا كنت اسرق منك، السارق من السارق. شكرا لكل الناس اللي عم تكبس، شكرا لكل الناس الموجودة معنا. شكرا يا سيف، شكرا على وجودكم. كوكيزا. احلى تحية لكم، والله يفضل لكم كل الناس العزيزة عليكم، والله يرزقكم يعني اضعاف مضاعفه. والله شكرا يا كريستي جماعة. عمري، كوكيزا، سيف، كبسة، زينب، ريكو، I love you all والله. شكرا شكرا. احكام، يلا نفذوا احكام. وين؟ صارت؟ رايح انام ولا تعبت بدي انام. لا حبيبي انا فتحت من شانكم على فكرة. يلا كمان يلا يلا انا يلا يلا اخر جولة. جولة اخر جولة. عندي والله عندي شغل بكره. خلاص افتح اخر هذا الشغل. ليش هذا شو؟ افتح. خلينا نلعب انا وطارق، انا وطارق ما بدي العب معك يا ميا، ما بدي. ييه روح طيب، حي الله. يلا حي يلا نلعب مع اجيتي معي؟ حي. اجيتي معي؟ عشان ربحك. عشان تربحيني؟ والله الهاتف خلص شحن ولازم نلعب. شوفوا طارق حلوة. اعطيك شاحني؟ لا عندي شاحن بس ما فتاه. لا والله ما بدي، يعني ما بدي استعمل الهاتف هو في الشاحن، لسه اخذه جديد ومهلوك هلك يعني لسه جديد. لا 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 لا، لا ان شاء الله الف مبروك. ايش اخذت؟ شو فيه هذا المسمن؟ اخذت iPhone 13 Pro Max، iPhone على قولة الولد. اسمعوا، اكلات مغربية بس ما فيها توم، انا ما بحب التوم. ها؟ هذا المسمن فيه توم؟ البغيس قديش؟ لا، 13 Pro Max. يعني 15 ولا؟ لا، 13 13 13 13. اجى الفيل لعندي. مين بيجي على هي الزاوية بيقعد الفيل معه. ما في، يلا صير غنى ولا صير. شو؟ ما في توم، okay. خبز هذا؟ شو قلت يا ترى؟ okay. شو قلت؟ قلت صيد غنى ولا صيد فار؟ شو يعني صيد غنى؟ الفيل له رمز. okay. يعني صيد غنى يعني انه الفيل احسن ما يجيك، يعني يجيك فيل واحسن ما انه ما يجيك ولا شيء. لا لا، مو هيك، لا. Guys، double double يا حلوين، ال double. ميسي ولا رونالدو يا فارس؟ والله سامع كثير في القصة، بس ما شفت، يعني ما شفت شو صار. انت بتحب ميسي ولا رونالدو يا فارس؟ اكيد رونالدو. زين، شكرا يا زين. وانت يا ادم؟ اصلا على فكرة، اصلا حتى القصة اللي كانت في الفيلا كانت واضحة، يعني كانت مثل قصة ميسي ورونالدو، عشان ميسي كان مدلل الفيفا، عارف؟ محمد. ميسي. شكرا شكرا، خلاص خلاص، شكرا. طب رونالدو مين؟ هلا ميسي عرفته، بس رونالدو ما عرفته. طبخت لي رونالدو سلطة. ال hard work يا اخي، والله اسطورة رونالدو، اكيد كل سلطة شيء. مغربية guys، ضربة ثلاثة يلا. الاجتهاد بيكون رونالدو اكيد، انسان اجتهد على حاله حتى وصل ونجح، يعني هذا بحب الناس تجتهد على حالها. يا سيف ولك عاش، شكرا شكرا يا سيف، شكرا شكرا، ارحب ارحب والله، شكرا. صار عندك خرطوم. كثروا الدعم من يا شكرا يا حلوين. جماعة، شكرا. شكرا يا سيف. يا منال، محمد، قريب. في فرق بين الانسان زين، يكون موهوب، شكرا في الكل. فرق بين الانسان يشتغل حتى يكون يوصل لهدف، وانا هيك بشوف. سلطة تنطبخ يعني سلطة. على فكرة هي المناقشة أنا كل اليوم بناقشها مع أصدقائي، عندي كثير أصدقائي بيحبوا ميسي وأنا مجنون رونالدو، عارفين؟ وكل اليوم احنا بنحاول يعني كل انا كل حياتنا والله انا بحترمهم هم الاثنين، هم محبين ميسي رح نضل هيك. انا كل انسان ناجح بحبه. عشان هيك بتحبني. مشان هيك انا وطارق اصحاب، مشان هيك انا وطارق اصحاب. دقيقة خليني اشوف، مش بحب النجاح، بحب الناس الناجحة. وصول وصول. ما في كرة القدم بس. ايه جوجو والله كثير. في حدا عم يدعمني اسمه مين؟ حكيمي. جربت والله، جربت يا جماعة. والله ايه ايه كثير كثير. الاسم يا جماعة، ادعم ادعم مرة ثانية حتى بوردة يا 100 توب مدري شو. طارق. مين هذا؟ اعمل هيك وشوف شو رح ينزل لك دعم. في واحد مسمي روحه 100 توب. لا هيك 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 هيك. لا هيك بقى على مين؟ ايه 100 توب. جايز. بركي بخلص بغسل عارف. قدام بالصالون يمكن نامت، ما بعرف، يمكن على التلفزيون هي. شكرا لكل المتبسين والله، شكرا كثير. لك شكرا يا نيوز. فارس بتشوف؟ هذا كاتب 100 توب تستس، انا على طول بتشكره عندي. والله عم بحاول لحق التصاميم بس هي الفترة كثير مشغول والله. يعني يعني انا top التس. بعتذر كثير كثير من كل المصممين، والله عم حاول اني يعني لحق شفت التصاميم. خليني اشوف هذا الاسم، راح الاسم يا 100 توب مدري شو، شو هذاك الاسم. بعتذر كثير من المصممين والله، الفترة كثير كثير مشغول والله، يعني لدرجة ما تتخيلوها. لك شكرا. حابب قبل ما اطلع يعني برا تونس، حابب قبل ما اسافر يعني في شيء لازم اعمله. انت اشرف حكيمي، مين اشرف حكيمي؟ 100 توب. بعرف حدا اسمه اشرف حكيمي؟ شو يعني؟ ما بعرف، بيكتبوا لي حكيمي حكيمي. بعتذر من المصممين والله. شو بدك تعمل بتونس يا مش عم تفهم. حبيبتي جود، وبعدين معك جايتيني من امبارح انت دابقه فيني، امتى بدك تفكي عني بقى؟ يا ستي فكي عني حبيبتي، لاقي لك محل ثاني تزتي فيه حديقة الحيوانات. بعد يلا. كل الاحترام له طبعا يا جماعة، والله ما بعرف، بس كل الاحترام. اكيد اكيد نورتوا ال live، ان شاء الله بشوفكم من بيروت. شكرا كثير. بنشوفك ببيروت. وجودك يا ميا. نورتوا، اهلا وسهلا، مع السلامة. bye bye. على خير. تصبح على خير.